عليكم ورحمة الله وبركاته. خلينا نبلش فيديو بالصلاة على النبي. شباب، مشان موضوع كتير تداولناه، يعني في كتير ناس بتقول لي انا عم بصمد ملايين، راح يصير بيع ملايين والى اخره. يا جماعة، الفيديو هذا لافهمكم نقطة مهمة كتير ببرنامج بوت هامستر. يعني اليوم تقييم، في اي شخص يعرف التقييم كيف راح يكون؟ يعني التقييم راح يكون عن طريق طبعا تصنيفك. يعني اليوم انا راح افرجيكم هون اليوم ترتيب بشكل عام كيف صاير، يعني اللي اعلى ساعة، اللي اعلى ساعة، اللي اعلى ساعة وهو متنازل. يعني اليوم ما فينا نقول انه والله نحن الترتيب راح يكون عن طريق اللي ساعته اكثر ولا اقل، لا، الترتيب راح يكون عن طريق الساعة فقط يا جماعة. ايش قد دخلك في الساعة، هذا هو تقييمك انت. يعني انت هون ما هي المطمورة الفعلية اللي هي عم تنزل انت فيها، عم ترفع فيها مستواك، هي هي مطمورتك انت. تمام يا جماعة؟ فالكل يشتغل على موضوع الترقية الساعة. يعني انا اليوم راح اصمد مثلا، راح اجمع مبلغ لوصل المليون لادخل بالمستوى الجديد، وبعدين راح ادق بالمبلغ اللي كله معي، راح ادق الساعة وارفعها وارقيها. فبتمنى من الجميع يشتغل على موضوع الساعة. كثير عالم حكت معي كمان مشان موضوح حل، انت بتحط 5 مليون، 10 مليون، 15، 20 مليون مشان ترقية، وبتاخذ 5 مليون جائزة، ليش عم تصرفون؟ انا عم برقي مشان اكون مستواي افضل. صح، انا بحالتين رح ارقي، فبرقي باخذ ال5 مليون، هذه رح يحتسب لي بالاخر تسجيل دخول يومي، وفي له مكاسب، يعني كثير. هلا سمعنا اشاعة رح يحظروا حسابات، رح توقف حسابات، فهذا الموضوع بكون من الجانب الكويس للي اللي رح يساعد بتوثيق حسابي ودعمه. نتمنى للجميع التوفيق، ولا تنسوا تصلوا على النبي، ولا تنسونا كمان المتابعة ومشاركة الفيديو، وشكرا لكم.